بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله نشوفوا كيفاش نديسينو une forme géométrique فيها 5 côtés à partir d'un rayon. Par exemple نشوفوا اليوم البنتاغون الأمريكي هذا، نشوفوا لا لونغور تاعو شحال تاع شاك كوتي، ونشوفوا لو رايون من هنا من السونتر حتى لهنا أو بيان لهنا أو بيان لهنا. نجو لهنا نشوفوا شافي المتر باغ اكزومبل، نحكمو من هنا حتى لهنا فيه 291 ابيبري 291 90. نشوفو باغ اكزومبل هنا لو ريون تاعو نحكمو ابيبري من الوسط حتى لهنا فيه 250 240 افاسي. حنا دوك واش نديرو؟ نروحو نفتحو لوطوكاد. لوطوكاد نجو لهنايا نشوفو هذا، كليكيو على البنتاغون هذا بوليغون. هنا يقولنا اونطري لو نومبر دي كوتي، لي كوتي تاعو فيه 5. حنا هنا نكليكيو نديرو 5 اونطري. يقولنا اونطري لو سونتر ولا سبيسيفي لو سونتر. راني درت لو سونتر داخل دائرة، سبيسيفي لو ريون صافي نقولو مثلا 249 كيما لقيناه، نكليكي هنا. دوك نشوف نفيريفي لا ديستونس تاعي هنا من هنا حتى لهنا شحال كاين. ابيبري صحيح 291. دوك من هنا نشوفو نخرجولو لي كوردوني تاوعو. نجو Covadis 2D, point topographique dessiné, des points topo. L'altitude هذا ما نسحقوش، بصح غير الماتريكول. اوكي نجو نسموه P1. اوكي نجو برومي بوان P1 P2 P3 P4 P5. نقولو اونطري. نجو لهنا ماهمش يبانو لنا لي بوان، نجو لهادي هنايا 500. اوكي نبدلوهم بالطريقة هذه. نجو نديتيرمينيو لي كوردوني تاع شاك بوان 1 2 3 4 5. Alors, Covadis 2D, point topographique, dessiner un tableau des points. حنا نقول لهم P1 P ماجيسكول حتى P5. نجو لهنا نحطو هنا يعطينا هذا الطابلو. نكبروه بالإشارة هنا 6 فوا. عطانا لي بوان تاعنا. نحو هذا حنا منسحقوش هذا، نزيدو نفاصيو هذا سوبريمي، يبقى لنا هذا. دوبل كليك بالروضة عاوتاني هنا. دوك نحوسو لو فيشي دو بوان، فيشي TXT Covadis 2D. Écrire un fichier de points, écrire un fichier de points par filtrage P1 حتى P نقولو 10. حنا ما عندناش 10 مي هنا نسكمو الحالة افيك سيباراتور، والفيشي تاعنا نسموه بنتاغون. ونروح نحطو في الفيشي هذا بيرو، نديرو نوفو دوسيي نسموه ساعد البنتاغون.
fichier de points, fichier de points. Ah, OK. Afficher le point après création. OK. أو جبنا لي بوان هنا. حنا قلنا هذا الزيروات ما نسحقوهمش. هذا الزيرو ما نسحقوش. هذا الزيرو ما نسحقوش. وش هنا؟ هذا كيف هنا ما نسحقوش. ما نسحقوش. كيف ندير لهنا هذا ليسباس ملازمش يكون كاين. ليسباس هذا اللي هنايا هنا ما كاش كاين. افاسي كيف هنا افاسي. هنا افاسي. هنا افاسي. حنا واش قلنا هذا ليسباس باش ندوه لوطوكاد باش نجيو نديرولو السعيد. هنا on va remplacer نديرو كونترول اش ونقولو له ليسباس اللي راهو هنايا كليكي على ليسباس تاع الكلافي ليسباس رومبلاسيه بلا فيرغول اللي فوق اللي تحت بوان دانتيروغاسيون ماشي هذه بهذه ونقولو رومبلاسي تو ونشوفو بلي هنا راح تجينا فيرغول راح جات فيرغول ونقولو سي بون هنا enregistré. دوك واش نديرو حنا في حالة ما إذا ما عندناش عندنا غير لي كوردوني برك تاع البوان هذا يطلب منا باش نديسينيوه. نجيو نفتحو باغ صفحة جديدة. حنا ونسيبوز بلي عطاونا لي كوردوني هادو وراهم تاع البيرو. ها وراه سعيد بنتاغون فيشي دو بوان اوفرير. هذا هو الفيشي تاعنا دو بريفيرونس. لو بروميي بوان نعاودو نكوبيوه ونحطو هنا كولي سما نبدا به ونفرمي به enregistré. هنا كونترول A كونترول C ونروحو لهنايا. هنا واش نجيو نديرو نديرو بولي لاين سبيسيفي لو بوان دو ديبار. أنا واش ندير كونترول في. هاو جانا هنايا. هنا ناكتيفي هذا هنايا نعاود نلصق هنايا. أو بيان حاجة وحدة أخرى فاصي. هذا فاصي نعاود نروح للفيشي تاعنا هذا البوان هذا التحتاني كونترول سي نعاود نكوبيه مرة وحدة أخرى. نجي لهنا ناخدو كوبيي نجي لهنا لوطوكاد ندير بولي لاين ونحط لي كوردوني تاعنا كونترول في. هاو جانا هنايا نقدرو حتى نشوفو نفيريفيو هذه الساعات هنا. حنا لي كوتي تاعنا فيهم وهنا الريون تاعنا هنايا كيفاش نجبدوه يا الشيخ. واش نجيو نديرو نبدل لو تري نجي نحكم الصومي هذا ونروح نحوس على لا بيربونديكولار نتاع ولا لو ميليو نتاع البوان هذا. نزيد كيف لو ميليو تاع هذا هنا
نصيبهم يتقاطعوا كاع في نقطة واحدة بيربونديكولير. هنا وراهي كيف هنا